صباح الخير. متذكرين هاي المراية؟ هاي المراية يضل من وراها قطعة كرتون اللي بتكون بالنص. في اليوم هاي القطعة بدنا نعملها لوحة فنية. رح نجيب الكرتونة وندهنها ونرسم عليها ونعمل منها لوحة فنية ونشوف شو بيطلع معانا. جبت الكرتونة هاي، شوف كيف تفاصيلها حلوة. رح تطلع اللوحة حلوة بس نعملها. أول إشي بدي أفرش كيس حتى ما أوسخ. هيك منيح. بدي ألون في هاي الفرشاية، مع إنه كان عندي فرشايات أكبر بس مش عارفة وين راحوا، اختفوا. خلص بدي ألون في هاي. شوفوا، أول إشي جبت دهان أبيض لحتى ألون فيه. بدي ألون كمان الأطراف، كل المناطق، ما أخلي ولا منطقة، لحتى تطلع من الأطراف ظابطة ما تبين كرتونة. رح أعيد الدهان أكتر من طبقة لحتى يبين اللون أبيض. هذا طلع من الفرشاية، شايفين كيف؟ شوفوا الكرتونة ممكن تقوس معاكم وانتوا بتلونوا، بس عادي يعني بترجع لطبيعتها. جبت هاي الريشة لحتى ألون الحواف هون زي هيك. بستنى اللوحة لتنشف، جيت أكل هاي. جيت لحتى أرسم هون برا، رح أورجيكم كيف رح أرسمها. رح أرسم رسمة زي هيك. رح أخذ من هاي ومن هاي شوية تفاصيل وأعملهم رسمة واحدة. أول شي رح أقسمها لأقسام كيف بدي إياها تكون. أول شي هون في عنا الأرضية وعتبة الباب. جبت مسطرة لحتى تساعدني بالرسم. هلأ رح نرسم تفاصيل أكتر ونركز على التفاصيل. هلأ بدنا نظبط البرندة، نعمل هيك. حتكون البرندة هيك فيها شوية أقواس. هدول رح أغير المساحة، رح أعملهم 3 بدل 2. وصلت عم برسم تفاصيل الباب، رسمت تفاصيل الشباك وهون عدلت شوي. هلأ بدي أكمل الباب. هيك خلصتها. ما بدي أرسم الورد، بدي أرسمه وأنا بلون، بس هيك صارت جاهزة. جيت أكملها هون. الساعة تقريبا 11 بالليل، بس بدي أبلش فيها، يعني لو بلشت شوي فيها وكملت بكرة، فهلأ رح أبلش فيها. شوفوا، رح نبلش نلونها من فوق لتحت، لأنه إذا بلشنا من تحت ممكن نوسخ فوق، فبنبلش أول شي من فوق. رح نبلش تلوين الكرميد. أول شي أنا راسمه مش مبين الرسم صح، بس هلأ بنظبطه في التلوين ما ببين. بدكم تدخلوا أكتر من لون في اللوحة ودرجات لحتى تبين حلوة. ترى أنا ما اطلعت على ألوان الصورة، بلون هيك اللي بشوفه حلو بلونه. شوفوا كيف بدخل الألوان مع بعض لحتى يعطيني فاتح وغامق. يعني أنا هون بس حاط مية، هيك بدخلهم في بعض. دخلت اللون البيج هون شوي، رح أدخله في أماكن هيك معينة. بدي الأثر يبين زي كأنه قديم، زي كأنه بناء قديم. رح أبلش أحدد الخطوط هدول بلون أغمق زي هيك. خلصت هون. رح أبلش هلأ بتلوين هذا الحجر، لونه أصفر.
رح ألون كمان هاي الجهة لأني بلشت باللون الأصفر. هلأ بجيب لون أغمق بحدد فيه هدول الخطوط. هلأ رح نبلش بتلوين الفانوس، هو لونه هيك نحاسي على الحديد، فرح أخلط ألوان لحتى أجيب نفس اللون. رح أحط شوية بني مع رمادي، رح أحط فيه شوية أصفر كأنه مضوي. طبعا أنا بس حطيت شوية أصفر وبعديها بالمية هيك سحبته، حطيت على الريشة مي. تعالوا شوفوا الاختراع اللي عملته. أول إشي جبت قلم هايلايت لونه أصفر، حطيت على إصبعي، بحط هون كأنه في إضاءة. كيف بس الاختراع، حبيت. هيك بكفي لليوم. رسمت هدول أخدوا مني تقريبا ساعة حاليا 12:30، أخدوا تقريبا ساعة يعني. ما بدي أبلش بالشباك لأنه بده وقت طويل، فبكرة ببلش إن شاء الله. جيت أكمل هون، فبدي ألون هذا الشباك من هون لون أزرق، رح أبلش فيه. بدي ألون ستارة لون أزرق نفس لون الشباك. بدي ألون الشباك هذا اللون هيك أصفر على بيج. جيت أكمل تلوين هون لأنه هناك مش عارفة أتحكم باللوحة، فهون بعرف أتحكم باللوحة أحسن. بسمع ألبوم دونك هاي اللي نزل جديد. رح أرسم الورد اللي هون، رح أرسمه هون، ما بدي أرسم من فوق، بدي أرسم من تحت هون بدون ما أستخدم أقلام رصاص، بس هيك بالألوان. رح أبلش أضيف اللون الأخضر. وصلت لهاي المرحلة، خططت الورود باللون الأسود وظللت شوي هون بالشباك، فهلأ بدي ألون البرندة لون أسود. بدي أبلش تلوين الباب، بدي ألونه باللون الأزرق الغامق زي هيك، وأعمل تدرجات باللون. بدي أحط على الباب شوية أصفر لحتى يبين كأنه صدى. هاي التفاصيل تعطي خامة حلوة. شوفوا هنا أخطأت، حطيت أسود، فشو رح أعمل هون؟ في أسود، فرح ألون هون أسود، هون أزرق، وهون أزرق. رح أبلش ألون هدول لون بيج وبني. هون كمان رح نلون نفس الشي. هلأ بدي ألون الأرضية، بدي أختار لون فاتح زي هيك. قررت أضيف هدول الورد اللي هون واللي هون، تطلع أحلى. وصلت لهاي المرحلة، رح أوقف هون، بكرة بنكمل، بنشوف شو بنعدل أو بنضيف أشياء. فخلص رح أوقف هون. ختمت تاريخ سوبر جونيور وأنا برسم. اليوم الرابع. بفكر أرسم واحدة زي هاي هون، تطلع حلوة بتملي الفراغ اللي هون. خلصت تلوين الخلفية، لونت هذا اللون،
هلأ بدي أحددها باللون الأسود وأحط التفاصيل، رح تتغير كليا بعد ما أحددها. هيك خلصتها، صارت جاهزة. بس بدي أورجيكم التفاصيل اللي عملتها. شوفوا هون الباب، ضفت الشباك قصدي، ضفت هون ألوان خشبية باللون البني لحتى يعطيني هذا الملمس. وهون كان في عندي خطأ، نقطة سوداء كانت مش راضي تروح، حطيت عليها بس أبيض. شو كمان، وهذا الباب حطيت فيه تفاصيل أصفر كأنه صدى زي باب قديم مبين. هون الأرضية برضو لونتها بلون خشب لحتى تطلع هيك بعد ما لونت بالألوان المائية. هون كنت بدي أضيف إشي بس حكيت بلاش خلص أخربها، فخليتها زي ما هي هيك هادية وبسيطة. متخيلين هاي اللوحة، هاي الكرتونة عملنا منها لوحة فنية، بس ضايل أرشها بالورنيش اللي هو طبقة حماية لحتى ما يصير لها إشي. هاي تقريبا أكبر لوحة رسمتها حاليا، ما أتوقع رسمت أكبر منها، هي هيك جاية طويلة. بس تعرفوا بجوز رسمت أكبر منها قبل بس زمان يمكن. فهاي حاليا أكبر لوحة برسمها. احكولي رأيكم فيها، عجبتكم أو لا. هلأ بدنا نروح نرشها بالورنيش. اللي عنده كرتونة يروح يجيبها ويرسم عليها، تطلع النتيجة حلوة مثل هيك. شوفوا الفوضى اللي عملتها بس لحتى أرسم هاي اللوحة. لسه هاد كمان 4 أيام، فهلأ بدنا نرجع نرتب من أول وجديد. راح أتركها تنشف شوي، بس بدي أحكي لكم ما تكتروا ورنيش لأنها ممكن تسيح الألوان. يعني أنا كانت بدها تسيح معي بس على السريع يعني بطلت أرش. راح أجيب أرتب على السريع عبين ما تنشف. شايفين هذا القلم ساعدني بالتحديد، مع انه هدول الأقلام ما بيساعدوا بالتحديد الفلوماستر، بس زبطت معي لأنه على كرتون يمكن. شوفوا مش عارف وين بدي أحطها، بعدين بفكر في محل بشوف المناسب بحطها فيه. Do you remember the day we first met? It was a Sunday about 2 p.m. You said you liked me, so we ditched our friends. Went to the movies, that's how this began. When I'm with you, it feels like time lasts forever. And when you're with me, I hold you tight, hearts together.